هو في إيه يا جماعة؟ هو كل ده عشان ضربة جزاء ما اتحسبتش؟ الحقيقة يا كابتن إبراهيم فايق لما أعلن الحلقة النهاردة. فأنا لما شفت أستاذ عادل القيعي وإبراهيم المنيسي أنا قلت بس الاتنين حكام دول جايين يمثلوا وجهة النظر التانية. اكتشفت إن الأربعة جايين يقطعوا في فروة أوسكار رويز اللي هو الرئيس بتاعهم لحد دلوقتي. ولكن لما كابتن أحمد شوبير طلع وقال إن أوسكار رويز بنسبة كبيرة خلاص هيمشي، فخلاص أنا اتأكدت إن هو هيمشي بعد اللي حصل النهارده مع كابتن سيد عبد الحفيظ. وبعد ما الحكام اللي هو بيعينهم طالعين يشتموه في البرنامج. حكام لسه لحد دلوقتي بيحكموا. كابتن احمد غندور بيقول ان هو ما حكمش بقاله 6 شهور. فالموضوع عمال يكبر بشكل رهيب. تصعيد ورا تصعيد، خلاص الاهلي لعب ماتش بعده وكسب. وما اعتقدش ان الحكم ده هيحكم ماتشات للاهلي والزمالك تاني. خلاص الحكم اتقضى عليه بسبب غلطة، سواء قاصد او مش قاصد. وانا مستغرب ان الحكام طالعين يغلطوا في زمايلهم والحق هيبقى معاهم.